سلام على الجميع. اليوم غنحضر معكم واحد العصير اللي كيجي رائع جدا، كيجي بنين بزاف والمكونات ديالو بساط موجودين في كل دار. تبعوا معايا الطريقة حتى الاخر. وفي المكونات اللي كنحتاج لهذا العصير، كناخذ واحد التفاحة اللي نقيتها بهذا الشكل، كناخذ خياره وحامضه وكنقيهم مزيان. من بعد كناخذ الحامض وكنحيد ليه داك العظم اللي كيكون من الداخل باش ما يعطيناش المرورية في العصير ديالنا. من بعد ما كنسالي الحامض ديالي كنقيه مزيان، كنديرو في ال Moulinex، في الخلاط الكهربائي، كنضيف ليه التفاح ديالنا. من بعد كنضيف الخيار وكنضيف واحد الليمونه حتى هي اللي قطعتها على شكل دوائر، وكنضيف شوية ديال الماء حتى تنطحنو مزيان. عاد كنزيد ليه واحد l'avocat اللي كيجي بها هذا العصير خطير بزاف، كيجي خاثر وبنين، ومع معلقه ديال العسل حتى هي كيجي معاها بنين بزاف. صافي كنعاود نطحنو وكنقدمو، كيجي اكثر من رائع، غيعجب ضيوفكم ويعجب وليداتكم. نيت نستعملوه في هذا الصيف هذا، راه كيجي خطير بزاف ما تشبعوش منه. وما عليا نقول لكم غير بالصحة والراحة ومع السلامه. ما تنساونيش من like، تعليق زوين و partage، فضلا وليس امرا.